عدت يا يوم مولدي، عدت يا أيها الشقي. الصبا ضاع من يدي وغزا الشيب مفرقي. ليت يا يوم مولدي كنت يوما بلا غد. ليت أني من الأزل لم أعش هذه الحياة، عشت فيها ولم أزل جاهلا إنها حياة. ليت أني من الأزل كنت روحا ولم أزل. أنا عمر بلا شباب وحياة بلا ربيع، أشتري الحب بالعذاب، أشتريه فمن يبيع. بيقفل. أنا وهم، أنا وهم، أنا سراب. قصيدة للشاعر الكبير كامل الشناوي، لحن وغناء موسيقار الأزمان الموسيقار الخالد فريد الأطرش. هذه الأغنية السيمفونية العظيمة لها قصة جميلة وظريفة كتير حلوة. هذه الأغنية كان الأستاذ كامل الشناوي عاطيها لموسيقار الأجيال محمد عبد الوهاب، بقت عنده أكثر من سنتين في الدرج. هيك بيقولوا. في يوم من الأيام الموسيقار خالد فريد الأطرش بيقرأ هالقصيدة، عجبيته فتحدث معه. أستاذ كامل أنا في أهلا أستاذ فريد، وإزيك يا حبيبي، ومهم التقوا. منشوف الموسيقار العظيم فريد ليش حب هذه الأغنية، هذا الكلام العظيم، كان هذا اللحن السيمفوني الخالد اللي الغرب سمعه والشرق سمعه، ومين ما تأثر بهذا اللحن. وكان فيلم سينمائي اسمه يوم بلا غد بيقول هذه الأغنية. طبعا فريد هو روح الشرق في الموسيقى، شوف كيف تدخل الموسيقى توزيع الأوكسترالي الضخم، وبيدخل عدت يا يوم مولدي، بتحس واحد في عنده ألم كيف عم يحكيه، كيف بيدخل في هالقرار على هالإيقاع اللي بيخوف. بينتقل، بيجي الجيتار، تسمع الجيتار عم يبكي، الجيتار عم يبكي. ليت أني من الأزل لم أعش هذه الحياة، عشت فيها ولم أزل جاهلا إنها حياة. أنا عايش وأنا جاهل، ما بعرف إذا أنا عم عيش حياة. يرجع من ألمه. ليت أني من الأزل من البدء كنت روحا ولم أزل. شوف قديش في ألم وفي حزن وقديش في صدق عند الشاعر. كان الوصف مشابه للعظيم فريد، لكن كان فريد الصوت، الصوت الباكي الشاكي الجميل الأنين الشجن، فريد فريد اسم على مسمى. وكان هذا اللحن الأسطوري السيمفوني، حتى إن يأتي أنا عمر بلا شباب. شوف لما بيصرخ أنا عمر بلا شباب وحياة بلا ربيع، شوفوا كيف رد الموسيقى، شو بترد على الموسيقى. بتحس في جبروت من الموسيقى شباب قوة. يرجع وحياة بلا ربيع، يا لطيف تنزل الموسيقى. يوم بلا غد قصيدة تاخذ الروح كتر ما فيها ألم. فجاء فريد رص بموسيقاه وصوته اللي ما بيشبه حدا غير فريد. هون كانت فعلا يوم بلا غد، وكانت أغنية الخلود والسيمفونية العربية الأولى في هذا الزمان. أنا أعشق كل العظماء، بس ما حدا في العالم العربي عمل لحن سيمفوني من قلب الشرق إلا العظيم فريد الأطرش. فريد الأطرش دائما رحمك الله أيها العظيم، أيها الموسيقي الخالد، أيها الصوت الخالد. حبيبي لكم كل الحب، بتمنى تسمعوا يوم بلا غد اللي هي عدت يا يوم مولدي، وإن شاء الله بيكون مولدكم جميل وخاتمتنا جميعا جميلة. ولكم ألف تحية حب وشكر.